السلام عليكم. في هذا الشرح غادي نشرح لكم هذا الموقع فري بيتكوين. يعني هذا موقع خاص لربح البيتكوين، وهو موقع صادق حيث أنه يمكن أن تربح كل ساعة ابتداء من 0.5 ساتوشي إلى ما يصل إلى 0.25 بيتكوين. يعني مثلا في البداية تقوم بالتسجيل عبر الرابط الذي سأقوم بتركه أسفل الفيديو. تأتي بعد التسجيل تجد هنا فري بيتكوين، تضغط عليها، تأتي إلى هنا تكتب هذا الكود الذي تجده هنا كورن كوم اون تي كوب، وأنت تختار ما الذي تريده في الكود، يا إما أن تختار الصور أو تختار الكتابة. تضغط على رول. مثلا هذه الأرقام التي تتحرك هنا أعطتني 0.0306. مثلا لو أعطاني هذا الرقم 9000 من بين 9886 إلى 9985 سيعطيني 2592 ساتوشي. لو أعطاني 9986 إلى 9993 سيعطيني 25920. لو أعطاني بين 9994 إلى 9997 سيعطيني 0.0025 بيتكوين. لو أعطاني بين 9998 إلى 9999 سيعطيني 0.25 بيتكوين. لو أعطاني 1000 سيقوم الموقع بإعطاء 0.25 ألف 0.25 بيتكوين. إذا هنا أعطاني 9306، وهي موجودة هنا من بين 0 إلى 9800. قد أعطاني 0.260 ساتوشي، وأعطاني 4 نقاط كما ترى. هذه النقاط يمكنني أن أستثمرها من هنا كما ترى ريوارد. هنا تقوم باستثمار النقاط الخاصة بك. كما ترى عندي مجموع النقاط 4367. إذا لكي أستثمر هذه النقط، يعني تكون لكي أكون رابح يعني في هذه النقاط، يجب أن أكون مدة 24 ساعة في الانترنت. يعني يجب أن تخصص وقت لهذه يعني لهذا الاستثمار، يعني أنت تحاول استثمار وقتك. كما ترى إن كانت لديك 12 نقطة تريد استثمارها، تعطيك نقطة كل ساعة. كل ساعة تحاول أن تدخل الكود الكابتشا أو لا في الرول. كما ترى تعطيك نقطة، يعني في 24 ستعطيك 24 نقطة زائد النقاط التي يمنحك الموقع إياها. هنا 10 نقاط إن استثمرت 120، يعني تعطيك العدد المضاعف. هنا 50 نقطة
كل ساعة إن قمت باستثمار 600 نقطة. هنا 100 نقطة إن قمت باستثمار 1200 نقطة، يعني 1200 تعطيك 2400. هنا إن كنت تريد استثمار من أجل الحصول على الساتوشي أكثر، كما ترى ابتداء من 160 نقطة، ابتداء من 32 نقطة يعطيك الموقع 10% من المبلغ الذي يعطيك. هنا 50%، 100%، 500%، يعني 1000%. وبالنسبة للسحب، هناك السحب ابتداء من 0، يعني 0.3 أصفار 3، يعني تكون عندك 30,000 ساتوشي. يجب أن تكون لديك 30,000 ساتوشي، ويقوم الموقع أوتوماتيكيا ب يعني بالسحب. أو ما عليك إن قمت بجمع 30,000 وتريد الزيادة، يمكنك يعني أن تقوم بمانويل. هنا 0.3 أصفار 32، ويقوم الموقع باقتطاع 259595. هنا انستون يقوم الموقع باقتطاع 28، لا عفوا، أقل من 15 دقيقة يقوم الموقع باقتطاع هذا المبلغ، عفوا 68,560. يقوم باقتطاع، يعني كما ترى هنا ترانزاكسيون فيز 6,800 أو 68,560. إذا من الأفضل أن تكون أوتوماتيكيا، يعني فري. الموقع لا يقتطع شيئا من هذه العملية. وهنا يقتطع 0.3 أصفار 68. وإن كنت تريد يعني هذا المبلغ أن تقوم بالاحتفاظ به حتى لا يقوم الموقع بإرساله لك إلى المحفظة، تأتي إلى هنا 0.3 أصفار، تقوم بكتابة هذا المبلغ 28,957، وتقوم بالاحتفاظ بهذا المبلغ هنا كما ترى، حتى لا يقوم الموقع بإرسال ذلك المبلغ إلى المحفظة إلى أن أريد أنا السحب. إذن قد قمت بإفراغ هذه البالونس، قمت بإفراغه هنا، هاو 28,957. هنا يكون قد أكملنا الشرح لهذا الموقع. شكرا لكم على تتبعكم، والسلام عليكم ورحمة الله.